استني. مرحبا. اهلين. حضرتك جديدة ساكنة هون صح؟ ايه انا ساكنه هون بالطابق الثاني. وأنا هون ساكنة بالطابق الأول، تفضلي خلينا نتعرف عليكي. ان شاء الله حياتي اليوم المساء بجي لعندك نتعرف على بعض. يا الله شو بدي آكل؟ أهلين جارتنا لك، تفضلي. اسمعي هاي كان في دبانة خليجية عم بتطير بإيد وحدة، ليش؟ لأنه ماسك القلابية بالإيد الثانية. برا بيتي وشغلت ترجع بيتي تاني مرة.